يا لطيف يا لطيف يا لطيف. وحل لي هاد المرأة، وحل لي راه المقدم تابعني هو والقايد. وحل لي هاد المرأة. ودرت معاك هاد المرأة يا صافي. يلا شوفي، تهلاي في الدراري. يلاه سلام عليك. هادشي اللي بغيتي، سير جيب الحولي، سير جيب الحولي. بلا شك راه كلشي اليوم شاف هاد الفيديو ديال الخرفان، كل واحد كي يعني كل مدينة دارت هاد البادرة. السلطات بداو كيدوروا على الديور او على الكراجات اللي فيهم او على الديبويات، حيت الناس بدات كتحط الحواله ديالهم في الديبويات كما كنعرفوا الكراجات، بداو تيحطوا الحواله ديالهم في الكراجات. فاذا به يوم يصبروا ويقولوا عندهم شطر الرجيم، الله يلعن الشيطان، دابا يديروا عقلهم. الساعة الناس زادوا فيه داكشي. علاش السلطات دارت خدمتها وكدور دابا على الكراجات، المحلات، فيما سمعوا تمعميع دابا راه غادي يجيو يديو لك الحاولي من دارك. وانتم شفتوا هذا الفيديو اليوم الصباح، اليوم كلشي تفرج فيه. فهذا الشيء كيبين حاجة وحده، هو انه المغاربة ما بقاوش كيتصنتوا، ما بقاوش كيسمعوا الهضرة، وكلشي مشى كي. واش دابا عباد الله القطيع الوطني في نزيف، يعني تضاءل لواحد الدرجة لا يمكن، وخصنا نحافظوا عليه. والمشكل هو انه في هاد الكاميوات اللي بداو كيهزوا اليوم هو انه كاينه النعجه الخروفه. عباد الله، ياك قال لكم نعطيكم 400 درهم في الراس الا حافظتي عليها العام الجاي، وكل شي ناض باغي يذبح النعجه. وراه مازال شي دواور كيعيدوا بالنعجه، راه مازال الناس دابا، راه مازال السلطات غادي تدور وتقلب وتشوف فين كاينين هاد المصائب اللي كحلا، فين مخبيين هاد الحواله. فكنتمنى توقفوا على هاد الشيء اللي كديروه الاخوان. وراه كما قلت لكم في الفيديوهات اللي سابقه، بغيتي تمشي تاخذ الحيمه ما حد الجزاره حالين، سير اخويا خذ الحيمه ديالك من عنده، داكشي اللي غيكفيك ديك اليومين باش تفوج ودير صله الرحم مع العائلة اللي غيجيو عندك. بطبيعة الحال راه غادي يجيو عندك عائلة، خاص ضروري تحط لهم ما ياكلوا. نوع، دير شوية ديال الدجاج، شوية ديال دابا الدجاج راه رخاص شوية، دير شوية ديال اللحم، خذ شوية ديال الكبيده، غير شوية شوية من الحاجة. ماشي نوضوا حنا كل واحد يدي خروف في العام الجاي، شنو غنلقاو الاخوان؟ غنلقاو غير كما تنقولوا يدينا والرحمة. فكنتمنى من الله تاخذوا الموعظة. وداك الفيديو اللي درت في الاول يعني كتوعيه على شكل فيديو كوميدي، فكنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. وفي نفس الوقت صافي بارك الله يجعل البركة الاخوان، صافي جمعوا ريوسكم. واللي مازال ما هذا باغي زعما متاكد انه غيجيو عنده العائلة وهادي غيهبطوا عليه نهار العيد كيف العادة، يمشي ياخذ الحمات ديالو من عند الجزار ما حدو حال، وياخذ شوية ديال الكبيده وشي حاجة قليله من الدجاج وصافي، ويقدر غير يدوز ديك اليومين. راه يومين داز عباد الله، نهار الجمعة غادي يريحوا الناس، السبت العيد، الحد راه كتريحوا فيه بطبيعة الحال. والله يجعل البركة. عاوتاني نعاودوا نرجعوا نخدموا الاثنين وهذا، وترجع الايام كما كانت. والمهم في هادشي كامل هو الصدقات. ونهار العيد اللي جاي من المصلى يصدق شوية والخوت والمساكين، ويهبط الموقف يدور مع الناس، واللي كيعرف شي بلاصة فيها الناس المساكين يمشي يدور معاهم ويدير يصدق. يعني المغزى من العيد الكبير هو انك تصدق ودير صله الرحم. يلا كنتمنى تكون الصورة وضحت عندكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.